السلام البنات، غنتلاقاو فيديو جديده هذا النهار. لا فيديو ديال اليوم غتكون FAQ اللي غادي نجاوب فيها على الاسئله ديالكم اللي سولتوني اونكور اون فوا في انستغرام. علاش كنقول لكم دائما انستغرام؟ باسكو ديجا بغيت الاسئله كتكون سهله، عارفه فين غادي نمشي نقلب عليهم. اي بيان سور الا باقي متابعيني في انستغرام ديالي هو ليلى زاوي اوفيسيال، تبعوني فيه. دونك دابا غادي نهز تليفوني اي غادي نبداو لي كيسيون. هذا النهار وصلتني لا ديكو، ماشي سي با لا ديكو مي لي كادو ديال نويل اللي كيديروا البنات هنا في ليكول نويل اي فان داني. دونك جي سا نتا ايناس، جي سا ديال مالات. بغيت دونك راه عندنا سي با اون ديكو. مو جادور لي بوجي، جادور نشعل الشمع وديكشي كامل. فوالا دونك هادي اون بوتيت امبيونس باش كطلع لي لو مورال تابول. وي انا نقول فوالا نقولوا لا بول، لا بول ديال ملك. فوالا avec de la neige. Donc بحال قلت لكم انا جادور نطلق الشمع، جادور l'ambiance نتاع l'automne. دونك بها درت هاد لا بوتيت ديكوراسيون rien à voir مع لا سيزون، rien à voir، سي جوست لا ديكوراسيون اللي كتباع. جو سوي مسلمان، جو فيت با داكشي كامل. المصحفات ديالي هما محطوطين هنايا. دونك هذه كانت انتر بارونتيز. Si on s'amuse à déco, on veut juste déco et de Noël. Ouais, Nantina, tu leur dis. On veut juste décorer de Noël. Est-ce que nous on fête Noël? Non, c'est juste à l'école. Juste à l'école. Et pourquoi on le fête pas? Parce que nous on était marocaines et marocains. Ok, et quoi d'autre? Des mus? Et on était musulmans, ils montaient des escargots. On est des musulmans, on mange des escargots, voilà. Parce qu'on est des musulmans, on fête pas. Yalla. Oui, vite, on fait aussi la fête des moutons. On fait la fête des moutons. On mange les moutons. On fait Ramadan. On mange les moutons. Oui, on mange le mouton. السؤال الأول، شنو علمتك 2020؟ ميرسي بوكو هنا، يخليك لي تاع امور. 2020 علمتني انه il faut rien programmer. ما تبروغراميتيش شي حاجه في حياتك، لانه حنا اصلا على باز عارفين ان الموت كتجي على غفله، وانه نابورت كيل مومون يمكننا نموتوا وفوالا. دونك ديجا هادي مي ناسينا هاد لو تروك اللي حنا عارفينه، ناسينو ما داينهاش فيه. تنقول والله انا تطلع من الله هذا الوغ كو نو ممكن يجي ان فيروس ما غتموت ما والو. مي تو سامبلومون اي حاجه كتبروغراميها كتمشي ما كتبقاش. اي تعلمت انه الواحد خاصو يعيش اللحظه. اللي داز البارح راه داز، واللي غادي يجي غدا راه دابا يجي الا جا. اي فيفر لو مومون بريزون. اي بريزون سي البريزون، سي دابا، سي نعيش اللحظه. Est-ce que je pense pas avoir un troisième enfant? هذا السؤال هذا تالي هو النص نتاع الاسئله اللي جاو هذا النهار. اي بور فو ريبوندر دابا نو، حد الان نو. كنقول un enfant. un troisième. Oui, deux. Tu vas encore tu vas avoir un petit frère ou une petite sœur? Moi je veux. Comme ça je peux jouer avec deux enfants. Tu veux ou tu veux pas, Malak? Moi je veux un garçon avec des cheveux d'un Pokora. Elle veut un garçon avec des cheveux de mat Pokora. Ouais, c'est difficile. Mais pour vous dire, donc d'abord, non. Pour l'instant, non. Peut-être نزيد واحد العامين ولا 3 سنين نفكر. واخا tu veux un grand garçon c'est نوريك الشغل. مي peut-être نزيد واحد العامين ولا 3 سنين نبدا نفكر. مي صراحة دابا الوليدات الصغار عرفتي راه سي الا بغيتي تعيشيهم في واحد سيغتان سي با سيغتان نيفو، مي الا بغيتي الحاجه اللي شهوتك فيها ديريها لهم واللي بغيتيها لهم، فهمتي؟ جو سي با، المهم تعيشيهم اوترومون دي في ان سيغتان نيفو سوسيال، وما تكون ناقصهم حتى شي حاجه واللي شهوتهم فيها ياخذوها. ما خصش تكون عندك الدراري بزاف لان الوقت صعبت. Est-ce que mes filles sont inscrites à des activités extrascolaires? Oui, mais Corona جات حبسات. دونك ايناس كانت عندها هذا العام لو شان اي شنو كانت عندك؟ لو شان اي لو ديسان. اي ملاك بدات لا دونس. مي كلشي تحبس. فين بغيت نمشي اون فاكونس، بغيت نهبط غير المغرب. هذا هو الحاجه اللي كانت اكيز. حتى حاجه ما بقات اكيد. شحال هادي غنبغي نهبط للمغرب، غنجي غنقطع بيه، غادي نمشي دابا. خصك تشوف لي فرونتيير، تشوف هادي الفاكسين شنو كيطلبوا. المهم ان تروك اللي كان بانال ما بقاش بانال. Alors la différence d'âge ما بيني وبين راجلي كيجي هاد السؤال هذا بزاف. بيني وبينه 14 عام، 14 ans quand même. مي ديك 14 ans dans le sens هي زوينه ملي كتكون في بحال دابا انا كانت عندي 20 هو كانت عنده 34. مي بحال دابا تكون انا عندي جو سي با، المهم ماشي هو جاي كبير بزاف تشوفا. دونك تقولي عند واحد عنده 34 عام كيكون مازال جون. Alors le caractère d'Inès, est-ce qu'il est similaire à celui de Malak? Non, c'est totalement différent.
ملاك elle impose ses choix, elle impose بزاف ديال الحاجات alors que ايناس حبيبه ديالي elle accepte tout ce qu'on lui donne tout ce qu'on المهم elle accepte tout ne serait-ce que par exemple على الحوايج ملاك كل صباح خاصها تختار هي شنو بغات تلبس اي ايناس تقول لها ايناس لبس هذا تقول لك داكور ماما وغادي تمشي مي ملاك شطاماطه ديال شطاماطه ديالي quel est mon rêve je sais pas انا alors هاد لا كيسيون هادي elle est très large انا كنامن بواحد الحاجه هو انه مي ريف اي مي زوبجيكتيف ما خاصهمش يتبارطاجاو لانهم كاين شي حويجات اللي خاصنا نسرو عليهم باش كيصدقوا وغنقول لكم وي باسكو العين حق انا راسي كنعين راسي راه غير ديك النهار هاد فاري كنت صبغت فاري وطوالو عجبوني وبقيت كنشوف فيهم واو جاو زوينين واو شو كي دايرين هذاك جو جو الا ترسلي الطفل من النص دونك غير انا مع راسي ما نفكرش مع راسي et du coup voilà je laisse ça pour le privé mais bien sûr عندي des rêves comme n'importe qui اللي je travaille dur باش نوصل لهم et ديك لي ريف هادوك ولي زوبجيكتيف ديالي هما اللي كيخليوني انني نضرب سمره على الحاجه mais après je savoure ملي كتوصلي mais هو الواحد صراحه il faut se fixer des petits c'est pas des petits rêves mais il faut se fixer des petits objectifs كل نهار نقول غادي ندير هادي puis après ملي غنوصل لهادي غندير هادي ما تشوفوهاش نيشان هكاك الفوق فهمتي ما تشوفوش في القمه نيشان شوفوا غير ديك الدرجات تبقى شويه كطلعي et tu savoures chaque moment pourquoi j'ai lâché le régime d'un seul coup غادي نكذب عليكم الا قلت لكم هاد الوقيته تاع لو كونفينمون هاد لو فيت انه ما يمكنليش نشوف مي بارون هادشي ما يمكنليش نسافر ما اثرش عليا et du coup الخيط راحتي في الماكله n'importe qui comme quelqu'un qui passe par une phase difficile physiquement mentalement je sais pas quoi psychiquement ماشي psychiquement et mentalement كلها كاين اللي غيحبس الماكله وكاين اللي غادي يطلق العناد ولا يطلق ما عرفتش كيقولوا لا بحالي انا دونك وي دونك سي لو فيت ديال 2020 ديال الكورونا فيروس نتاع اتر بلوكي نتاع تيلي ترافاي ميم تيلي ترافاي راه ما كناكلش راه بحال دابا هادي 4 ديال العشيه باقي ما تغديت دونك سي سا سي هاد لو مود دو في سي لو ستريس دونك انا ما عمري ما كنت كنسخف ما عمري ما كان غيطيح لي الطونسيون سي دي شوز اللي ولاو كيوقعوا لي ديرنييرمون سي لو فيت انني وليت كنحس براسي بلوكي و جي با لو شوا وما عنديش بزاف الحاجات ما ندير دونك سي ريزون بور لاكيل انه غلابيز اي فريمون جي بري دو بوا جي بري راه عرفتي راه غير بعدا غير من نوفمبر لدابا راني جي بري واحد 2 كيلو المشكله سكو جي با لا فولونتي باش نضعف المهم دابا تجي مع الوقت الاهداف اللي دازت في 2020 و 2021 دونك لي ريزوليوشن ما دات لا ريزوليوشن لا اهداف غنعيشوا لحظه بلحظه واللي مكتبه راه غادي تكون واللي مكتبه تيقول لك اللي مكتوب على الجبين غادي تشوفوا العين دونك ساليت انا من planification. Alors, vivre en Belgique ou changer de pays ou bien rentrer au Maroc. Et là, j'ai une autre question, Katli. Et là, j'ai une opportunité à l'étranger. Est-ce que tu vas quitter la Belgique? Une fois que tu es بلادك كتبعدي على تي بارون على عائلتك بانك لك تمشي نيمبورط او باغ اكزومبل غير ديرنييرمون كنهضر مع ماما على لينا تو سامبلومون على هي في لي زيتاتوني كتقرا الي في واحد ليطا غادي تمشي ليطا واحد اخر ماما قالت لها نو ديك ليطا اللي باغيه تمشي لها راها بعيده راها هذا قلت لها ماما ايكوت قلت لها ملي كتخرجي من الدار صافي تا بلو ديك لو سونتيمون دابارتونونس انا بعدا ان توكا هنايا بعدا باقي ما عندي دونك لو سونتيمون دابارتونونس تو لا با دونك كيف ما مشيت وبديت هنايا راه جي لا كاباسيتي انني نمشي ونبدا ايور مي الحاجه اللي غادي تحبسني انا parce que je suis une maman c'est بناتي est-ce que هما ils pourront s'adapter facilement est-ce que غادي يمكن لهم فوالا يقدروا يبدلوا ليكول بريف دونك سي فريمون لوبستاكل اللي غيكون عندي هو بناتي مي انا فين ما كنمشيو تيقول لك شوف فين ما كان الواحد رزقو خاصو يمشي يجري عليه وياخذو. Alors Hafeda قالت لي je te suis depuis ton démarrage tu as beaucoup changé positivement c'est quoi le travail que tu as fait sur toi يمكن نتوما درتو ان طرافاي عليا باش انا تبدلت مي راه ملي كتكون دون طون بتي كوكون فاميليال ملي كنت يلاه بديت جافي كوا 23 ans 24 ans ما عرفتش لا ميم بلوس جو بونس باسكو بريف هادي 6 سنين باش بديت et donc j'avais 26 ans donc bientôt 32 ans
Là j'avais 25 ans. كنت باقا صغيرة, manque d'expérience, manque de maturité, donc j'avais pas dit que ça a l'audace فهمتي ديك لا فورس والقوه انني نجي هكا نهضر قبالت كاميرا قبالت الناس. باغابخي خدمت اي دوكو عاوتاني بالخدمه عاوتاني ما بوسي انه ما بوسي ان امبوزي نفرض الراي ديالي, نقول هضرتي نشد فيها فهمتي. المهم كتولي قاصحه, كتولي واقفه شويه. اون بليس دو سا بوزيتيفمون زعما بوركوا جي شانجي بوزيتيفمون, ما بقيتش كنحاول نشوف الحاجات الخايبين لانه اوني جو في با دير انا صراحه جو سوي با سوفون اتاكي, جو سوي با اتاكي سور انستغرام ولا سور يوتيوب. وي كيوصلوني كيلكو ميساج لي دي فوا كيعصبوني, اللي ملي كنكون في لا بيريود ديال لي ريغل ديالي يا اما غادي نوض غادي نجاوب, يا اما تو سامبلومون غادي نبلوكي باسكو دي فوا تنقول سا سير غير انك تصدع راسك مع الناس اللي ما فاهمينكش واللي ما عارفينكش. مي او ميم طون كنحاول نفهم ديك الانسان علاش قال ديك لا فراز هذيك, فهمتي. حيت كاين شويه ديال لا فرستراسيون سورتو في انستغرام, حيت كاين ترو دو بارفي, دونك كاين شويه ديال لا فرستراسيون. مي كومون انا جي اسيي دو شانجي بور ريبوندر على لا كيسيون, بان كنحاول نشوف لو كوتي بوزيتيف دي شوز, كنشوف كاس, كنشوف البلاصه العامره, ما كنشوفش الخبيث, نقول الحمد لله راه كاين هذا ما كاينش الاخر. اي فريمون جو بروسيد في هادشي هذا كامل في حياتي كامله وليت بحال هكاك. Est-ce que je compte pas rentrer au Maroc? Ben, ça rejoint la question, il a juste une opportunité. Opportunité في المغرب واش غادي تجي, je sais pas, je doute fort. Mais ما عرفت إلا كتاب, je sais pas. Donc déjà الواحد خاصو يكون عنده un pied sur terre في son pays natal. Et donc ça c'est une chose qui a été faite. Et voilà, صراحة on sait pas. شوف راه je sais pas. Je sais pas, je sais pas. Comment renouveler sa vie complètement relooking? سيري عند كوافير, سيري ديري شوبينغ, خاص الفليسات يكونوا في جيب ويكون المونطال سميتو الدماغ تا هو شويه تابع و فوالا. مي شوفي لو شونجمون il vient de l'intérieur. قراو دي ليفر تاع développement personnel. Par exemple انا لو ليفر اللي قريتو تاع ma deuxième vie commence quand tu te rends compte que tu n'en as qu'une, je pense هذا هو السميه ديالو. سي فريمون سي ان ليفر اللي انا كنقرا وانا كنقول هاد القضيه هذه فيا, خاصني نبدل هاد الحاجه فيا هذه باش نزيد انا نافونسي, كو سو سوا في لو كوبل, كو سو سوا في لا ريلاسيون مع الناس, كو سو سوا في لو ريغار ولا في الشوفه اللي كنشوف انا راسي في المرايه. دونك فريمون سي ان ليفر كي ما امباكتي, اي كنصحكم انكم تقراوه. دونك القرايه Comment faire باش نجمع الفلوس يدي متقوبه 6 ans de travail والو. Je suis comme toi, 6 ans de travail والو. Mais le petit conseil que je peux te donner, الا كنتي انت في حال كيديك متقوبه et tu peux te permettre انك ديك الفلوس اللي كتخسرهم ديريهم في شي حاجه كي ميريت, شري الذهب. astuce de grand-mère, mais ça marche. مي شريتي داكشي الغلط, tu vois ديك الذهب السم, ما تمشيش بور لي تروك اون ديامون اون هذاك باسكو ديك الشيء كتضيعي فيهم الفلوس. مي فريمون ديك سبتله, ديري قفل, ديري مضمه, جو سي با كوا, مي جمعي دون سو سونس لا. سي مون استوس. Alors ça aussi de la question كتجي بزاف هي علاش راجلي ما كيبانش معايا في لي فيديو. تو سامبلومون تيقول لي سي دي فيديو دو فام, دي سوجي دو فام, علاش انا غنبان فيهم. باغ كونطخ درت ليكسيبسيون ديرنييرمون اي شديت فيه حيت نتوما شديتو فيا اننا نديرو اون فيديو نتاع تشالنج نتاع شكون فينا. اي جيسبر ان لا فيديو تعجبكم باسكو هاد النهار دابا اللي كنفيلمي هاد لا فيديو هادي يلا تحطت لا فيديو الاخرى, دونك مازال ما عرفت لو روتور ديالكم. مي فوالا انا صراحه عجبتني, دونك جو سوي بور انني ندير اون اوتر فيديو تقولوا لي شنو هما لي فيديو تشالنج اللي تبغيو ندير انا وياه. مي بحال دائما غنسمعوا غير حليق اللي حنا فاش كنصغروا كلشي. Alors, comment je fais, comment tu fais pour que ta vie reste privée, même si tu as une chaîne YouTube? C'est très difficile de garder le côté privé. كنحاول ملي كنتلاقى بشي واحد كنقول له فهمتي, كنحاول نقول له شنو بالك, واش هاد الحاجه هادي انت عارفه ولا ما عارفه. شوفوا كندير باغ اكزومبل اسماء صاحبتي جونغ ملي فريمون تصاحبنا سي ديرنيير زاني, كانت قالت لي دي تروك فهمتي جو بونسي با انهم يكونوا هكاك, ولا دي تروك عاد اكتشفتهم ما كانوش كيبانوا لي انهم غادي يكونوا. دونك ملي كنشوف هكا كنفرح, كنقول اوكي دونك مازال كاين واحد لو كوتي نتاع ان كوتي ميستيريو, ان كوتي بريفي كي ني با بارطاجي. مي كاين نقول لكم انه 60% بارطاجي و 40% كي ني با بارطاجي. صراحه جو سي با, مي جون ما في دو كوبل كنحاول نخليها, سيغتان مومون تا هما كنحاول نخليهم, مي بارون داكشي هذا كامل تا هو مخبع. مي دي فوا سي كتجيك لونفي دو بارطاجي, كتكون تالمون فرحان دو تا فامي افيك تا دوزيام فامي اللي هما نتوما كو tu as juste envie de balancer le tout. ولكن عاوتاني يا با كو لي كيبغيوك, دونك كاين الاعداء.
Et là, je dirais même pas أعداء الناجح parce que alhamdoulilah je suis bien ماشي ناجحة mais je suis bien mais كاين الأعداء اللي في قلب منك اللي من عائلتك اللي كيخيلوا يجمعوا بيك كيجمعوا بيك كيخيلوا يهضروا فيك كيخيلوا بغاف بزاف ديال الحاجات ما كتكوني ما عطيهمش الثقة tu vois هذاك الناس بحال هادو كيجيبوا لي فريمون الرضا مي كاينين مالوغوزمون جو بونس العائلات كاملين. La question a dit, ça fait quoi d'élever بنيتات في الغربة؟ Ben c'est difficile. C'est difficile. Surtout d'abord حنا غير كتجي دابا هاد لا بيريود هادي نتاع نويل نتاع maman pourquoi pas on n'a pas un sapin, pourquoi le حنا ما عندناش Père Noël, pourquoi Saint Nicolas n'est pas passé, pourquoi on n'a pas de cadeau. سي ديفيسيل كتحاولي تفسري لهم تفهميهم بحال نتوما شتيو قبيله مالك صغيره دونك كتحاول تفهم ايناس شويه بدات كتخبط زعما الحمد لله كتخبط لي نوسيون داكشي مي سي ديفيسيل ولا اللي كيبقى فيا الحال سي كتكون عندهم اون فرستراسيون جو سي با واش غير انا عندي هاد لا فرستراسيون ولا هما عندهم هاد لا فرستراسيون نتاع علاش ما يديروش علاش حنا ما عندناش ان سابا باسكو ان سابا افون تو انا براسي كنشوفو ما بروميير اني اللي جيت كنت في بلجيكا ملي وي بريسك ما بروميير اني ملي كنت ولدت ايناس لا بروميير اني ديال ايناس بروميير نويل ديال ايناس بان جافي في ان سابان في الدار باسكو جافي انفي دافوار ان سابان دو ديكوري ديك لا ديكوراسيون لي بول دو نويل شي جو تروف سي تري جولي مي ما كنديروش بور لا جو بونس با انه حرام وما كنديروش باش ما pour ne pas porter à confusion باش ما نتلفوش باش يبقاو قابطين احنا ديننا احنا شنو كنديروا ها هما شنو كيديروا لكم دينكم ولي دين فوالا. Alors السؤال اللي من بعد واش est-ce que je suis déjà passée par un événement في mon enfance qui m'a marqué à vie. En fait je viens vraiment يلا هذه واحد 3 ايام ولا 4 ايام de me rendre compte d'un truc اللي qui m'a marqué في mon enfance وانا ما كنتش دايره للغايه. C'est bête. عندي هنايا une messagerie vocale ياك دونك ملي كيعيطوا لي quand je suis pas joignable كنت في الخدمه ولا n'importe qui on me laisse un message vocal ما كنقدش ندخل نشوف ما ميساجري والله ما كنقد وعندنا هنا بروكسيموس سي كو كتبقى لا ميساجري كتعيط لك tu reçois un appel entrant comme quoi un message ما كنبغيش نسمعهم بقيت ديك انا كنفكر مع راسي قلت مع راسي علاش ملي كنشوف هكا لا ميساج كيبقى قلبي عرفتي فريمون ديك بحال قلبي كيتزير عليا بحال اللي كنتخلع جو سي با كوا ولقيت براسي فريمون انني فهمتي جيفيت ماكسيموم انني نحل لا ميساجري بقيت كنفكر لقيت تو سامبلومون باسكو بابا كيكره لا ميساجري فوكال اي دوكو ملي كان كيعيط لنا وكيطيح في لا ميساجري فوكال كان كيغوت علينا دونك كان كيخلي لك ان ميساج نتاع الغوات اللي كتسمعوا في ودنك دوكو فيا ديك الخلعه ا 32 بيانتو مي فريمون فيا ديك الخلعه نتاع لا ميساجري وغنضحكوا عليا دابا حتى ملي كنقول اوكي راه جو فوا كو سي مون ماناجر كي ما ليسي ان ميساج فوكال دونك سو اوبليجي دونطون كنحط التليفون كنديرو او بارلور كنديرو هكا بعيد ما كنقربوش حيت مع بابا كديرها كتسمع كتلقى ديك الغوات وفريمون كطير في التليفون ça c'est un truc qui m'a marqué et je me suis pas rendu compte حتى dernièrement. Donc voilà comme quoi on peut être impacté des trucs qui sont futiles ولا impacter ولادنا des trucs qui sont futiles mais يديروا لهم un blocage par après. Alors Dunia قالت لي est-ce que tu penses Shina d'élever ton propre projet si oui ça sera en quel domaine. Je vais pas te mentir que ونقول لك là je suis pas intéressée انا au contraire j'aime beaucoup l'entrepreneuriat. Je pense c'est du fait انه قبل ما نبدا خدمتي هكا en tant qu'employé déjà je faisais ça donc c'était à l'époque donc la vente ديال les produits cosmétiques تاع les marques اللي ما كاينينش au Maroc comme les différentes vendeuses Facebook, Instagram, pages de vente اللي كاينين دابا donc انا j'ai commencé ça en 2014 et donc j'aimais beaucoup ça. Après être le salariat et c'est difficile de trouver le salariat لانه ما تيكونش عندك حق راس ملي كتكون entrepreneur mais d'abord en tant que youtubeuse, instagrammeuse, créatrice de contenu, je suis entrepreneur d'un côté. Vu que j'ai ma société, j'ai mes trucs à faire. Donc مازال عندي ديك le côté تاع l'entrepreneuriat اللي كامل. Pour répondre à ta question, est-ce que wesh غادي نبغي ندير mon propre projet? Oui, ça serait laquelle, je sais pas, mais انا ce que j'aime bien نكون نقافه ندير لكم حتى نقافت جادور ندير ديك لو تروك en fait le travail manuel بحال دابا tout ce qui est préparation تاع لي سوجي انا غنبقى لا ما تخافوش ما غنهضرش بزاف préparation de sujet de mariage ديك التيافور ديك لي تروك هكا جادور فير سا دونك ملي كنفكر نتاع ان بروجي اللي ندير جو بونس ا سا créer une marque cosmétique سو ديك الشيء ça m'intéresse pas vraiment
Voilà, donc vraiment ça c'est le genre de choses اللي غنبغي ندير. Mais j'ai aussi envie ملي نديرو في المغرب ما نديروش هنايا في بلجيكا. Mais ok, puis après je me dis راه كاينه l'opportunité هنايا mais je sais pas كيجيني خاصني في المغرب. Alors, ce sera la dernière question, le secret de ma motivation. Je suis des fois motivée, déterminée, des fois je le suis pas. على حسب انا شنو عندي في راسي، على حسب الا بغيت نوصل شي حاجه، بغيت نشري شي حاجه، بغيت ندير شي حاجه، دونك غتكون هي لا موتيفاسيون، زعما هي اللي غتعطيني لا موتيفاسيون. Là je parle du côté matériel hein. Et je pense aussi que حيت بزاف ديال لي كيسيون كيجيو على لو ماتيريال سورتو، الناس ils sont intéressés de savoir الاخر شنو عنده ولا شنو كيدير ولا شنو هي الحاجه اللي كتخليه يدير باش يوصل. Donc dans ce sens là, donc vraiment c'est les petits objectifs que je me fixe. Donc j'ai envie je sais pas نشري un parfum، ندير shopping على راحتي، نسافر، ندير شي حاجه بحال هكا. Donc c'est ce qui me donne ديك le c'est pas le peps mais ça نقول OK là tu veux avoir ça et ben vas-y travaille. انا je suis pas le genre اللي غنشوف الحاجه عند الواحد وغادي نقول يا سعدات وسيدي ربي عطاه انا ما عطانيش، وشتي هو عنده انا تنقول نو سي جولي شنو عنده، سي تري بيان. اجي نشوف هاد الحاجه هادي بشحال الثمن ديالها. باغ اكزومبل جو في بارلي ان ساك، هاد الساك هذا غنمشي ديك الساعه نقلب شحال الثمن ديالو. اوكي سا كوت باغ اكزومبل 500 يورو، واخا 500 يورو اوكي غيخصني ندير هادي، غنجمع شويه من هنايا غادي ندير هكا. اوكي سي رياليزابل ممكن لي نديرها اي جو في ترافايي بور لافوار. دونك انا جو في دون سو سونس لا، اي حاجه اللي بغيتها كنعري على كتيفاتي بور لافوار. اي سا جيسبر فريمون انهم بناتي يكونوا في حالي، اي جيسبر فريمون انهم الناس والعيالات والبنات اللي كيشوفوني تكون عندهم هاد ليدي هادي في راسهم، انهم الا بغيتيو الحاجه فريمون خدموا عليها، باسكو حلاوتها ملي كديروها نتوما بفلوسكم سانا غيان افوا انهم يديروها لكم تي بارون اللي يديرها لك راجلك. تي بارون سي بيان كتقول سي مي بارون ميرسي بابا ميرسي ماما درتيو لي هكاك ساغيت لا. راجلك وي راجلي دارها لي وكتكوني فرحانه راجلي. مي ملي كديريها انت بفلوسك كتشري طوموبيلتك لراسك، كتشري جو سي با كوا لراسك، اي بان tu es contente et tu es fière de toi. كتطلع عندك الطوموبيل كتقولي انا درتها، فهمتي؟ اي سا سي سكو جادور اي سا سي موا. فوالا دونك غادي نساليو لا فيديو ديالنا هاد النهار، جيسبر انها تكون عجباتكم. نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله اللي غادي تكون تو سامبلومون غدا مع 4 ديال العشيه. الا كنتو الا عجبتكم هاد لا فيديو ما تنساوش تخليو لي ان بيتي كومونتير، ان بيتي لايك، وتقولوا لي انا وياكم شنو كنتشابهوا، ولا لقيتو شي كيسيون اللي شي وحده ملي سمعتي ولا كيسيون انا سولتها وجاك الجواب انت في راسك كتبيها لنا اون كومونتير، قولي لنا انتينا الجواب ديالك على اي كيسيون من لي كيسيون اللي طاحوا هنايا. واحد الحاجه ما تنساوش انكم تاكتيفيو لا كلوش باش يوصلكم لي فيديو ديالي ملي نحطهم، كوم سا اون فا اسيي دو كونتورني هاد الخوارزميات والالغوريثم. راني كنحط بزاف باش نقول الالغوريثم اوكي غنرجع تعافاك نو مو بيناليز با. اي بي فوالا دونك جو في دو غرو بيزو. اخر حاجه انستغرام ليلى زابي اوفيسيال كنكون بريسك دائما فيه. دابا بدينا يوتيوب ما يمكنليش نديرهم بجوج، مي تنكون شويه هنا وشويه هنا، واللي كاين هنا ما كاينش اللي. المهم هادشي اللي كاين. جو في دو غرو بيزو، نتلاقاو فيديو جديد ان شاء الله غدا مع 4 العشيه. سلامه.